يعني خسارة vraiment paysage كيما راكم تشوفوا هنايا في جيجل وبجايه وبويره وتيزي وزو يتخسر ويتحرق بهاد la façon. حرام عليك اللي درتها، ان شاء الله تتحرق كيما حرقتهم. واش درت لك الغابة باش تروح تحرقها؟ هاد ال paysage على littoral الناس في l'Europe تتمنى تشوفه، انت تروح تحرقه فوق السخانه تاع ربي سبحانه، تزيد سخانه للعباد. هجرتوهم من ديورهم، خسرتوهم في مالهم في رزقهم، رقدتوهم برا وقطعتوا عليهم الطريق. كل عام هكذا، غير في الجزائر برك اللي تلقاو هاد العفسة. jamais سمعت بلاد عربي ولا في l'Europe كل عام عنده الحريق. علاه؟ وين راهي الجزائر؟ وعلاش يخلي هاد الميزيريه هذه كما؟ علاه تمنعوا السياحة في الجزائر؟ paysage كيما هكذا، طرق كيما هكذا، تروحوا تحرقوها. واش دارت لك الشجرة هذه؟ عندي يومين كنت تماك، بكيه وجاتني كي رحت. حبيت نقعد صيف complet تماك، نشوف، نريح، نروبوزي. كي شفت الحريق هذا ما فهمت والو. surtout هذيك زيامه بجاية وروح ليها حتى الجيجل، طريق littoral complet تحرقوها على البحر. منعتوا الناس عام complet هو يخدم كي الدابة حاشاكم، ومن بعد كي يجيه الصيف يروح يريح تقطعوا له كامل هذيك الراحة نتاعو. الناس بهدلتوا بينا القور اللي كانوا تماك. c'est pas normal واش راهو يصرا في الجزائر، الموت، القتيله. كيما هاد البلاصة في بجاية هادية، شلاله نسيت اسمها، تحرقت كامل، بلاصة magnifique. الهضرة تتلف. غاضتني grave، غاضتني من الصباح وانا قلبي يوجعني عليها. طريق كيما هادي تفسدوها علاه؟ يعني ما عندك قلب؟ ما فيك رحمه؟ حيوان وما غاضكش، بنادم ما غاضكش، هجرتو من دارو، حيوان تاني ما يغيضكش؟ حرام عليكم، عيب. شوفوا كيفاش كانت وشوفوا كيفاش ولات. حسبي الله في اللي دار هاد الحفصه، ان شاء الله يا ربي كيما حرقتهم ربي يحرقك.